الأول. السؤال الثاني، البعض يتهم التنسيقية وحتى لجنة المتابعة والتشاور بأنها بشأن الأزمة الاقتصادية. هذا بالنسبة للسؤال الثاني. السؤال الثالث، كيف تقرؤون التغييرات الأخيرة في المؤسسة العسكرية والتي مست بعض الأسماء المعروفة؟ البعض يقول بأنها يعني هي خطوة من صناع القرار في البلاد للتحضير إلى مرحلة ما بعد بوتفليقة، والبعض يقول بأنه الرئيس هو يعني خطوة من الرئيس ل يعني إظهار بأنه هو صاحب القرار الفعلي في البلاد. يعني كيف تقرؤون هذه التغييرات؟ أولا كلام يحيى، أنا نقول اسمح لي سي أحمد يحيى، مي هذا من الجبن. En français, ça se dit c'est de la lâcheté. Quand on a été chef de gouvernement à plusieurs reprises, lorsqu'on a imposé des décisions économiques, un non-sens économique, lorsqu'on a pris des décisions qui a étouffé l'économie de l'Algérie pendant des années, où il a participé depuis l'Erzarouel au pouvoir, c'est trop facile de dire je n'ai pas de responsabilité. Alors c'est quoi la responsabilité? Il y a pas quelques mois قال لك حنا رجعوها لكم كاليفورني ومش عارف وما تخموش والبحبوحه وكلش. شكون اللي وصلنا لهاد لي ريزولتا؟ شكون؟ يدي بيان ريسبونسابل. هل انت خديت قرار لو كري دونك باغ اكزومبل؟ شفتوا الكارثه اللي دارها في 2009 يا اخي، ولاو اكوز دو لوي ولاو الناس يبعثوا الحجر في الكونتونير ويخلصوهم من دراهم تروح لهيه قبل ما يقدروا يفيريفيو. على بالكم بها كي كانت روميز دوكيومونتير قال لك نو كاس كيلز اون تونتي تفير هذاك لو كري دوك باش يغلقوا المونوبول لامبورطاسيون كيما دار لو ان مومون الكابيتال 20 مليون دينار. واحد الوقت توت سوسيتي امبورطاتريس لازم تحجز راس مال تاع مليارين. على واش داروا؟ علاش داروها؟ باش يخرجوا من السوق معظم الجزائريين اللي كانوا يخدموا ويخليوا ليهم. الكريدوك لا ميم شوز. درك يقول بلي انا خاطيني. كيفاش خاطيك هذا؟ سي ترو فاسيل. ما نظنش يستاهل عليك اكثر من هذا الشيء. مي انا بالمناسبه ويحيى كان قال عنده شهرين قال انا قادر نتقابل مع اي شخص في المعارضه. انا طلبت منه نتقابلوا. علاش ما نتقابلوش؟ هو كيحب يهضر مع الصحفيين دائما هو يسال نفسه هو يجاوب. شفنا مام في البارح مام الصحفي قال له لا ما تعطيش رايك انت، ما تهدرش، انا يا اللي نهدر برك. سهله هذه. احنا ماذا بينا نعاودوا بالمناسبه نقولوا له سي احمد يحيى اولا فهم روحك، راك تهدر كمدير ديوان رئيس الجمهوريه ولا تهدر كامين عام بالنيابه. يعني شوف وين انا ما عنديش كيفاش نعبر على ناس. كان امين عام جا من مؤتمر ناضوا له قالوا له تخرج تروح، راح للدار ومن بعد واحد الوقت صوناو ولا كلوش قالوا له تعاود ترجع، بصح الخطره ترجع بالنيابه وهو يقبل. الناس هذو يقبلوا كلش. سي با بوسيبل يكون شاف دو غوفرنمون دو بريمي مينيستر ومن بعد داروا مينيستر لا جوستيس ومن بعد يعاود يديروا. سي با دي زون بوليتيك، نسمحوا لي. Les hommes d'État, c'est une catégorie, mais jamais il faut d'abord être un homme politique pour aspirer à être un homme d'État. Un homme d'État doit un exécutant des sales besoins. C'est très différent. دافع على برنامج اقتصادي حقيقي نتاعك، فهمونا. صافي 15 سنة وانتم تقولوا للناس برنامج فخامته. شي واحد على بالو شكون هذا برنامج فخامته؟ على بالنا بوالو. هاتكو الدنيا بريفاتيزاو الحجار ودركا هو يقول في الحجار سي با نورمال. باعوا الاموال بالدينار سامبوليك، خلقوا لهنا ثروات تاع ناس بدون يعني مبرر، سرباو لي كونطرا نيمبورت كومون، لوطوروت رايبه. بعد يقول لك ما عنديش مسؤوليه. كيفاش ما عندكش مسؤوليه؟ هذه مسؤوليه. هل هنالك يعني خطاب لتخويف الشعب؟ شوف التخويف هذايا نذكر الاخوه قبل الانتخابات او شبه الانتخابات هذوما تاع رئاسيات، شكون اللي كان يقول
يقعد الرئيس بوتفليقه ولا يصرى لكم كي ليبيا وسوريا. وقالوها صراحه. شكون المعارضه اللي قالتها؟ شكون اللي راح وقف انسان مريض بصح وقف امام وزير خارجيه اسبانيا ويشتكي من منافس قال له حبي دير لي الارهاب؟ المعارضه اللي تكلم بالارهاب. شكون اللي خرج مدني مزراك؟ شكون اللي راه يخرجوه للتلفزه؟ شكون اللي درق عليه قال لك السي احمد ويحيى البارح يقول من 2000 ماشي طبيعي. وي انا نقول لهم 2000 ما كانش عندي الحق نتكلم ولا مره حتى 2012 لان الساحه السياسيه تفتحت تحت الضغط الربيع العربي والا انا كنت ممنوع. السي مدني مزراك يتلاقى في الغيب ويحميوا عليه الدرك. قال لك شي طبيعي انا اللي نحرك في مدني مزراك باش نخوف الشعب. شكون اللي كان يخرج لنا بعض من الناس هذوما بين قوسين سلفيه ويقولوا لازم الناس تموت المعارضه اللي خرجتها؟ شكون اللي استقبلوه هو في الرئاسه؟ سي احمد ويحيى شكون هو اللي استقبلوه ولا مش هو اللي استقبل مدني مزراك؟ انا نسقسيها برك. كاين الناس اللي كانوا في الفيس جبهه الانقاذ. انا مش باش ندافع على جبهه الانقاذ وعلى بالكم بالموقف تاعي. صح كي حبيتوا تسكتوهم عرفتوا تسكتوهم. ما قدرش يتمشى ما قدرش يهضر صح ولا ماشي صح؟ مي السيد اللي كان في الجبل وصرح باللي قتل بيديه نابلي وقالها في التلفزيون هو يجتمع تحت حمايه مؤسسه امنيه وانايا اللي نخوف الشعب. في المؤسسه العسكريه اولا انا ما عنديش علاقه ما على باليش واش صاري في المؤسسه. انا نسمع من خلال الصحف اشياء راهي تصرى تغيروا مناصب ربما شيء طبيعي وربما شيء غير طبيعي. علاش الناس عندهم الاحساس باللي ماشي طبيعي؟ لان في اواخر 2013 كان هذاك الوقت هجوم مباشر ضد المخابرات الجزائريه. ما تعرف سعداني والكل يعرف انه سعداني جابوه الرئاسه وحطوه حتموه على لا فلان. درك اللي دخلوا الشك باللي كاين مشكل مش انا اللي درته له. حنا رانا نشوفوا برك ديروا لواء في السجن. انا ما على باليش القضيه تاعو بالك غلط بالك ما غلطش بالك دارب. ولكن انا نسمع في المحامي نتاعو يقولوا باللي حتى القانون نتاع المؤسسه العسكريه ما راهش محترم. مش انا اللي قلت المحامي نتاعو. دونك انا على باليش هل رئيس بوتفليقه هو اللي راه يدير في هذا الشيء؟ مانيش عارف. هل الرئيس ولا الشقيق خوه سعيد ولا واحد اخر واحد اللي راه عنده قوه في يده اللي راه يتحرك؟ هذا اللي رانا نشوفوا. درك خلفيات انا ما على باليش الخلفيات. المشكل علاش كيقولوا رئيس ما يقدرش يخاطب الشعب وما يقدرش يتكلم وما يقدرش يوضح واش راه يدير وما يقدرش يفهمنا وما يجيبش الدليل وما كان حتى تداعيات وما كان والو ما على بالناش. سي نورمال الناس تهدر في المقاهي في المنازل في الاجتماعات في كل جهه. واش راه صاري؟ الناس مش فاهمه لان لي سيني والاشارات كلها تخلط الاوراق.